الوجار ثم قال لأمه: قولي لهم لا يشبون فيه، بخيل وحتى بعطاياه منه، والكل حالة عنده إقناع ووجيه، زود على التقليد والتعالم بفنه، يخدع جليسه بحسن مساويه، دحى راس أمه من سمومه والدغها بتعالمه تصرف العقلاني، وما قدر على أبوه الفطنله لاستعاذته من وساوس الشيطاني. سماه أبوه كبير مهبل وتوه يتبين لي ما قال أبوه، يحب المضايقة سوات المخبل ويخدع جلاسه بعدة وجوه. الله لا يبلاكم بشخص مسفل يختل بأفعاله واحد مشدوم. فلوسهم أكثر من تقاعد أبوهم، من ملاغتهم يشاركونه في حلاله، مغتنين لكن الفقر في قلوبهم، كل مجدع واحد وثلاثة وأربعة من عياله. سئل الحسن بن علي رضي الله عنهما عن البخل فقال: هو أن يرى الرجل ما ينفقه تلفا وما أمسكه شرفا. قال طاووس: البخل أن يبخل الإنسان بما في يديه، والشح أن يشح بما في أيدي الناس، ويحب أن يكون له ما في أيديهم بالحل والحرام ولا يقنع